ازيكم عاملين يا رب تكونوا بخير. كل لعيبه الكوره وكل الناس اللي بيلعبوا كوره ان شاء الله نشوفكم في اكبر واحسن الانديه. معاك كابتن اسلام صار فيديو جديد النهارده. ان شاء الله هنتكلم عن الاستثمارات الجديده، لان كان في كلام كتير جدا وفي ناس بتقول حاجات غلط وناس بتقول حاجات نصها صح ونصها غلط. فاحنا هنتكلم عن تفاصيل الاستثمارات الجديده، وهنتكلم عن القيد الفتره الاولى والفتره الثانيه، وانت يهمك ايه في الفتره الاولى ولا الفتره الثانيه. هنتكلم عن كل التفاصيل. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو انت اول مره تتفرج عليا ولسه مشتركش في القناه، انزل دلوقتي حالا اعمل اشتراك للقناه عشان تستفاد بكل جديد، ولو مشترك بالفعل ما تنساش تدينا لايك كده عشان يدينا طاقه ان احنا نصور لكم فيديوهات كتير الفتره الجايه. طبعا الفتره اللي فاتت نزلت استثمارات جديده، او اعلن اتحاد الكوره ان في استثمارات جديده لازم اللاعب يمديها عشان يقدر ان هو يشارك في الموسم الجديد. طب ناس كتير بتسال هل انا كده فري، وناس كتير بتاكد ان انت بقيت فري لو انت ما مضيتش الاستثمارات الجديده، والناس ابتدت تتحرك لده. انا حابب اصلح بعض الحاجات. اولا الاستثمارات الجديده انت لازم تمديها ومش هينفع تلعب من غيرها، بس لو ما مضيتهاش هل ده معناه ان انت فري؟ لا طبعا. دي مشكله او غلط عند ناس كتير قوي. مش معنى ان انت ما مضيتش الاستثمار الجديد يبقى انت فري. انت مقيد على السيستم للنادي اللي انت تابع ليه، ومش هينفع تمشي غير لما تاخد استغنى، بس مش هينفع يطلع لك كارنيه، ومش هينفع تشارك غير لما تمضي الاستثمارات الجديده. مش معنى ان الناس ما مضتش الاستثمارات الجديده يبقى كل اللعيبه فري. دي حاجه بس حبيت اوضحها. انت لو ما مضيتش استثمار جديده انت لسه مرتبط بالنادي بتاعك، مش هينفع تسيبه غير لما تاخد استغنى. بالنسبه لفترات القيد، القائمه الاولى هتفتح من يوم 2/6 لحد يوم 20/6. طب هل القائمة الأولى مهمة بالنسبة لك؟ القائمة الأولى مهمة لو أنت مقيد فعلا في نادي، فالنادي ده بيبعت القائمة الأولى دي اللعيبة اللي هتستمر معاه الموسم الجديد. يعني معايا 20 لعيب، أنا بعت القائمة الأولى 10 لعيبة، ال10 لعيبة دول مستمرين. طب ال10 لعيبة التانيين اللي ما بعتوش قائمة أولى نزلوا من على السيستم ويقدروا يروحوا أي نادي تاني. فده يهمك. لو انت ما بعتش قايمه اولى يبقى انت كده فري، لو بعت قايمه اولى يبقى انت لسه مرتبط مع النادي وعلى السيستم بتاع النادي، ولو عايز تمشي لازم تاخد استغنى من النادي وينزلوك من على السيستم. طب القايمه الثانيه هتبقى من يوم 21/6 لحد يوم 7/8. القايمه الثانيه دي اللي بيقيد فيها اي لعيب جديد، اي لعيب لسه اول موسم ليه مع النادي يقدر ان هو يقيمه في القايمه الثانيه، ويبقى على السيستم بتاعه ويبقى مقيد ضمن النادي ويطلع له كارنيه. طب اللعيبه الجديده كلها بتمضي استمارات جديده، واللعيبه القديمه لازم تمضي استمارات جديده عشان تشارك الموسم اللي بعديه. بس لو ما مضيتش هي مستمره مع النادي على قيد النادي لحد ما تاخد استغناء او تمضي استمارات جديده. كده نكون خلصنا الفيديو. لو عندك اي استفسارات او عندك اي حاجه عايز تعرفها او اعمل لك فيديو عن اي حاجه، ممكن تكتب لي في الكومنتات تحت ان شاء الله ارد عليك على طول. كان معاك كابتن اسلام مصطفى من قناه يوميات لاعب كره القدم. اشوفكم في فيديو جديد والسلام عليكم.